السفينة التي تريد أن تتلون كان في قناة ميدي بمدينة نوروز سفينة مربوطة ومهملة كانت السفينة كلها ضيضاء لا لون آخر فيها لهذا لم يعد أحد يرغب في ركوبها لما رأت دعسوقة السفينة وحيدة وحزينة نصحتها أن تسافر لتجد ألوانا وتستعيد مزاجها الحسن في البداية لما وصلت السفينة إلى قفل القناة حيث يتجمع الماء قالت له آمرة يا هادا اعطني لونا حالا لا أبدا إنك لست مهذبة انصرفت السفينة خجلانة من تصرفها وقالت مع نفسها أنه يجب عليها أن تكون أكثر أدبا مع الناس لما التقتي بشجرة البلاتان قالت لها صباح الخير شجرة البلاتان هل يمكنك إعطائي لونا من فضلك؟ نعم خودي اللون الأخضر شكرا لك إلى اللقاء تابعت السفينة البيضاء الخضراء طريقها مبتهجة شيئا ما ولما وصلت إلى مدينة كاستل ندري رأت زهرة باستيل وسألتها صباح الخير يا أحلى زهرة ألا يمكنك أن تعطيني لونا من فضلك؟ نعم فأنا أصنع اللون الأزرق أشكرك كثيرا أيتها الزهرة الجميلة انصرفت السفينة البيضاء الخضراء الزرقاء مصرورة في يوم الرابع عشر من يوليوز تعجب السفينة بإضاءة سيتي كاركاسون قل لي أيها القصر هلا أعطيتني شيئا من الأحمر الذي يضيءك؟ أكيد بكل صرور هذا لطف منك أيها القصر إلى اللقاء قريبا انصرفت السفينة البيضاء الخضراء الزرقاء الحمراء وهي مبتهجة ثم فجأة التقت ببطة وسألتها صباح الخير بطة الصغيرة فيك ألوان كثيرة فهل أعطيتني لونا من فضلك؟ نعم انظر هذا اللون البني خذيه شكرا جزيلا إنك لطيفة إلى اللقاء يا بطة واصلت السفينة البيضاء الخضراء الزرقاء الحمراء البنية سفرها في القناة وهي فرحة جدا في مدينة بيز مينيروى رغبت السفينة في أصفر زيت الزيتون صباح الخير يا زيت أحب لونك الأصفر هل تريدين منه شيئا؟ خدي هذا شيء منه هذا لطف منك وهكذا واصلت السفينة البيضاء الخضراء الزرقاء الحمراء البنية الصفراء سفرها وهي تشاهد نفسها في مياه القناة عند نهاية الصفر قرب ساحل مدينة سيت رأت السفينة الطائرة مالك الحزين صباح الخير مالك الحزين هل تعرف أنه بشيء من لون جناحيك الورديتين؟ ستحصلين على جميع الألوان وهكذا أضافت السفينة اللون الوردي الذي أعطاه إياها مالك الحزين إنها الآن جد مصرورة بألوانها المتعددة لقد أصبحت الآن جميلة ولم تعد لا وحيدة ولا حزينة وأصبح الناس يركبونها في رحلة عبر القناة مع التأسوقة التي لم تعد تفارقها كومنس رجو 2011-2013 ترجمة نانسي قنقر ترجمة نانسي قنقر